وهلا والله حبايب القلب، اللي بيعرفوني عارفين من انا وشو بعمل، اللي ما بيعرفوني بحب اقول لك انا اللي بطلع الاسرائيليين من ال top. بس ال season اللي فات طلعنا الاسرائيلي من ال top، ال season هذا انا اللي بدي العب على ال top، بدي العب على ال top بخاوة، واللي بده يفكر ينزل لي بدي اخبط على وجهه. طبعا ال season هذا يا اخوان هيني جبت ال Conqueror وهيني في ال top 87 على اوروبا في السولو. اصعب Conqueror ال solo، ترى كله كمبرة، هكرات، تحالفات، غدر. المهم يا اخوان قلت بدي ارجع علم فلسطين عشان ال top النا خاوة، زي ما قلت لكم بدي اغير. لو بقول لي فشل التعديل، يمكنك تغيير رايتك مجددا في غضون 51 من الايام. رحت على المتجر على الكنوز، شريت بطاقة تغيير العلم ب 180 شد عفوا، ورحت خشيت على المخزن غيرت، كتبت لهم تاج راسكو فلسطين، تغيير، تم التغيير. شوف الهيبة باع، الهيبة باع. اطلع التصنيف معلم، تخش على 87 اوروبا. الوضع الفردي اصعب وضع واخرى وضع كله هكرات وكمبر زي ما قلت لكم، وزي ما قلت لك ال top النا.